جمعية الفناش، الله يرحمه. السلام عليكم. شنو هو المشكل اللي كاين السي يعقوب؟ لا، كما تعلمون ان هذه القطعة كما تعلمون ان هذه القطعة من الجزء titre 4581 في 95 هكتار، كي هذا الجزء. الناس كاع. هذا الجزء الناس شرات في 2007، 2008، 2009 على هذا السيد المسمى عبد الكريم القميمي. مع خوتو. كاين اللي يبيع لنا هو وخوتو، كيبيع لنا هذه القطعه. هذا الجزء اللي كتشوف فيها هو فيناش راه نفس ال titre، نفس القطعه. والغرب. كما كتشوف هذه القطعة كلها كتشوفها يعني نفس ال titre، نفس القطعه. une fois ملي وصلنا حنايا 2012، ملي وصلنا ل 2012 هودنا مجموعين للسلطة المحلية اللي داروا لنا لقاء مع السيد العامل. السيد العامل كيقول لك بان خاصكم ديروا وداديه. درنا وداديه، قال لك غادي نديروكم في اطار تسويه الوضعيه، اطار اعاده الهيكله. سميت الوداديه؟ وداديه الافاق السكنية حرش كانبير. يعني كما كتعلمون ان هاد الناس كلشي بنات منها. انتم تشوفوا رئيس مجلس بلدي راه الفيلا ديالو كاين، السيد البرنيشي هو. كتعلمون البرنامج حاليا في هذا الوقت، كتشوفوا هاد الناس ما فرضوا عليهم حتى شي حاجه، ما داروا لا بنيه تحتيه لا واد حار لا هم يحزنون. حنا فرضوا علينا، درنا التجزئة كما كتشوفوا انتم، كما كتشوفوا هنايا جزينا، درنا البنية التحتيه، الواد الحار، الطرقان، الى غير من ذلك. ها هو هذا الجزء راه نفس اللي باع السيد القيمي عبد الكريم هو وخوتو، راه نفس القطعة هذه تبنات وهذه داروا لنا عليها عراق الينفذ. اللي تعلمون هنا راه جهزنا، درنا 115 اسره اللي ضحية هنايا، كل واحد وشنو شاري، كاين اللي شاري 50 متر، 70 متر، 80 متر، كل واحد وشنو شرا على حسب المقدار ديالو. une fois منين حنا وصلنا 85% في الخدمة اللي شفتو هنا، بقينا الى الكهرباء، وكيتعرض لنا سيد يسمى احمد ثابت اللي عنده حتى هو كيسلف في الشياه في 95 هكتار. وكيبيع. وكيبيع حتى هو في نفس القطعه، هو كيبيع من الجزء من لهيه. وكنعرفوا بان هاد 95 هكتار راه ما مبنياش منها حتى 20 هكتار، لان من حقه يدير تعرض. ولكن انت كي كتشوف باقي الارض فارغة ليه وباقي الارض فارغة ليه، وحنا اللي كنتسمى كيقول لك اسيدي في تسويه اعاده الهيكله وفارضين على هذه المساله. واش كتشوفوا هاكا فيلات كتبنى هنا ديال الاقطاب ديال الكرسيف اللي هي تسمى، شوفوا اقطاب ديال الكرسيف، فيلات كتبنى شرقا وشمالا وجنوبا، وحنا جينا قطعه في الوسط وكيقول لك ليس انتم في اعاده الهيكله. لا، يعني هذه المسالة هذه انتم ما عندكمش حق تبنيو. ومن دار السيد دار بينا دعوه مستعجلة للمحكمه، صردوا لنا امر التوقف، الا خدمتوا راه 1000 درهم عن كل يوم. حنا وقفنا دابا. هو كيبيع. ولكن من بعد ذلك ما عرفناش الى امتى غادي يكون هذا الاخر يعني.